هي أنا في جنديرس لقيت هالدفتر في هذا البناء، عم يشم ريحة فقلت لهم غالبا في حدا. ليكو أماني الشعار، خطها خط طفلي بجوز صف رابع أو هيك شيء. خلينا نشوف أماني. العلم نور والجهل ظلام. أقصى الحلق أي أقرب شيء إلى الصدر وهي منطقة الحنجرة. هذا البناء قالوا لي ما حد طلع منه، يعني أماني حاليا طلعت لعند ربها، الله يرحمها. شو الواحد بده يحكي؟ ليكو على الدمار، كيف نطلع الدمار في جنديريس، كيف انفتلت هون. مدينة نكبت بالكامل. هذا الدفتر بدي اخده معي، بدي اعطيه لحدا معين براسي.